السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد ديال لا لوجيك سيكونسيال. اليوم ان شاء الله غندير واحد لانتروداكسيون على لا لوجيك سيكونسيال. دونك نبداو بواحد لانتروداكسيون. دونك انتروداكسيون كونسيبت دو ميموريزاسيون اللي هو الكونسيبت جينيرال ديال لا لوجيك سيكونسيال. دونك نقراو بعد هادي ومن بعد غادي نشرحها. Pour certains opérateurs, l'état de la sortie dépend non seulement de la combinaison appliquée à l'entrée, logique combinatoire, mais aussi de l'état précédent des sorties, des cercles. Figure هنايا elles sont dites séquentielles et on a un effet mémoire. Donc logique combinatoire كما كنعرفو عنده علاقة غير بلي السورتي لي سورتي عندهم علاقة غير بلي زونطري، ولكن إلا كانوا لي سورتي عندهم علاقة بلي زونطري زائد لي سورتي اللي خرجوا اللي كانوا قبل، دونك هنا كنكون في واحد العلاقة بأنه كنهضرو على واحد ليفي ديال ميموار. نشوف هذا هو تقريبا لا باز ديال لا لوجيك سيكونسيال ولا المعنى ديالو. دونك لا لوجيك سيكونسيال اي دونك une logique combinatoire avec une mémorisation des sorties. Donc هو واحد لوجيك كومبيناتوار وكنزيدو عليه الميموريزاسيون ديال لي سورتي. Cette mémorisation est réalisée par ce qu'on appelle une bascule. دونك هاد الميموريزاسيون ديال لا لوجيك سيكونسيال باش كنصاوبوها بدي باسكول. شنو هما هاد باسكول؟ هما واحد دي زورغان دو ميموريزاسيون unitaire، يعني كيديروا واحد لا ميموريزاسيون ديال اون سول دوني. دونك كما نشوفو هنا في الشيما لوجيك كومبيناتوار ديبون دو لي سورتي كيعندهم علاقة غير بلي زونطري. إلا لي سورتي ولاو عندهم علاقة بلي زونطري زائد لي سورتي اللي كانوا قبل، دونك كيكون واحد ليفي ديال الميموار. يعني انا ما درتش هنا والو، داكشي اللي كان هنا غادي يعاود يرجع، غادي يبقى هنايا. يعني بحال نقولوا الباسكول كتبقى مكابطيه، كتبقى شاده عندها ولا مديره الميموريزاسيون ديال داك ليطا اللي قبل. باش نفهمو مزيان نزيد عاوتاني ندير واحد ليكزامبل. دونك عندي موتور عندي مارش اغي، في الاول ما دارش والو، دونك الموتور ما غيخدمش. من بعد وركت على مارش، دونك الموتور غادي يخدم. من بعد ما درت والو الموتور بقى خدام. علاش؟ حيت ديجا هنايا في ليطا ديالي كتوركش على مارش، انا ما درت والو. يعني اش بقات هنا؟ كاين هنا واحد ليفي ديال ميموريزاسيون، يعني بقى محتفظ بليطا ديالو. من بعد وركت على اغي، الموتور غادي طفى، هنا ما درت والو، دونك راه ما كاين والو. Donc on peut dire que le concept de mémorisation est l'élément fondamental de la logique séquentielle. Donc la logique séquentielle ou le concept de mémorisation قلنا كنصاوبهم بدي باسكول وحده ولا بزاف. دونك هاد لي باسكول كيشكلوا لنا واحد السيركوي. دونك غنشوفوا synchronisation دي سيركوي. Donc il existe des circuits synchrones et asynchrones. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو انه asynchron كيشونجي ليطا ديالو du moment selon les variables d'entrée. ليطا ديال السيركوي asynchron كيتغير على حساب لي زيطا الفارياسيون ديال لي زونطري. ولكن السينكرون عفوا انكورب ان سينيال دورلوج. السينكرون زايد فيه واحد سينيال دورلوج هو اللي كيكلونشي لينا لي زاكسيون. دونك السينكرون ما يمكن يتغير ليطا ديالو حتى كيعطيه الاوكي، السينيال دورلوج كيعطيه الاوكي. في حين ان الاسينكرون اوتوماتيكمون كيتغيروا لي زونطري كيتغير ليطا ديالو. دونك السينيال دورلوج ديما كيعرفوش هو واحد سينيال كاغي. دونك عندو ليطا با عندو كياخد ليطا لوجيك، النيفو با كياخد ليطا لوجيك 0، النيفو او كياخد ليطا لوجيك 1. دونك 0 1 0 1 0 1 0 1. الا كان طالع بحال هكايا كيتسمى فرون مونطون، هنا كيتسمى فرون ديسوندون حيت هابط. دونك عندو حتى واحد لا بيريود وباه هو سينيال كاغي. دونك هذه هي الانتروداكسيون ولا لوجيك سيكونسيال. نتلاقاو في فيديو جاي باش نتعرفوا على لي باسكول كاملين ان شاء الله.